عليكم حبابي حباباتي، كنتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. كنتمنى نكون خفيفه على القلب ديالكم، ديما كنقولها لكم. اليوم غادي ندير الفلوغ الكلبه ديالي، غنشوف عندي راسي انني سخفت ولا ميته، غنشوفوا ردات الفعل ديالها. نجربوا الحيوان سوا، كيقول لك الحيوان كيكون وفي. المهم حبابي، بالنسبه لشحال ديال شحال من واحد كيسولني على الانستغرام ديالي، الانستغرام ديالي هو اكرام فيلاري 8. مو حبايبي كنبغي نقول لكم كنحماق عليكم وكنموت عليكم، وما تنساوش تدعموني. وكنبغي نقول لكم الوالده جيتي مالكاش بغيتي، كي دايره الوالده؟ السلام عليكم، كي دايره مع الصحه؟ الحمد لله. كي بقيتي الزهره؟ شويه مريضه بنتي القصر، مريضه. ايوا اش غندير، الحمد لله. خصك تزوجي الزهره، خصك تزوجي. انا كرهته. واش انا كرهته؟ ايوا انا تزوجت غنصح صافي. غتزوجي شحال بغيتي عندهم عام؟ بارك جهدي انا 30 عام خاصني. 30 عام؟ لا بالنسبه لك انت باقا صغيره، 30 عام غادي يكرفسك. بارك لا لا شوفي شي حاجه قدك 19 عام 18 عام. لا وتقول يا بنتي باغاها قد هكا. ايوا الزوره شوفي فين هضري معنا، تواضعي معنا، شوفي شي واحد على قدك. يا نحك في الزيك يا ويلي الزوره، انت حتى داك الشيء تنقول لك سيري عاد تجلسي. دابا اللي سمع الجيك صاحبك النهار كامل وانت كتشقاي، وعباد الله من عند الله سبحانه وتعالى، ونكون النهار كامل وانا ضاله. خليني نقول لهم النهار كامل وانا ضاله، يلاه تشد كاس ويدي يدخلوا بنادم كيسحبوها هي اللي ضاله النهار كامل. ماشي كوكتيل انا بغيت نتكلم. عندي زهر انايا زيد سيري. ايوا هي. ايوا دابا من هادشي كامل بغيتي راجل. بغيت راجل. المهم الله يرحم ليكم الوالدين، كنقلب الماما على راجل. كيفاش بغيتي المواصفات ديالو؟ كل لاباس عليه، يكون الطوموبيل والدار. ايوا ان شاء الله وغادا نحيا وترجع زهره اخرى. اديهم نديروا لك فم ونركب الفم غنركبو. شوفوا ما ركبش داك ديال العجل خايب، غادا نركب يكون ذاك المزيان. لا راه غندير لك فيكس انا ان شاء الله. فيكس فم ان شاء الله وباغي نبان. لا غندير لك الفيكس، راه كنصايب لك فيه. ايوا نضرب عليك بشي لبسه ديال الرومي. ايوا ترجع لك الفيكس. الوالده ما تبقاش شافه كبر صغار. كي باقا صغيره مالك؟ ايوا زين مني شو والله الا زين مني. بونكوس دارت تبارك الله. انا عايشوفوني الرجاله ويتلف. وسبحان الله العظيم بحال بنتك، انا عايشوفوني الرجاله ويهربوا. اش عاد صيفطتي با بغيتي تصيفطي 30 عام؟ واش عاد الزرار باغا تزوج صافي الوالده؟ صافي. شنو تبغي تقولي لهاد الناس اللي كيشوفونا دابا ماما؟ ايوا الله يسهل عليهم، الله يحفظهم، الله يضمنهم. حنا تنضحكوا معاكم وولفناكم وداعي مع الناس والبنيات اللي خارج ارض الوطن والوليدات. الله يسهل عليكم لا انتم لا بنياتكم لا وليداتكم الى كل شيء. تنبغيوكم بزاف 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 وديما عزاز وديما في القلب. يلا حبايبي كنبغي نقول لكم كنحماق عليكم وكنموت عليكم. وسيروا خلونا نطيبوا غدانا خويتي نتغداو. اجيو عرضي عليهم مرحبا بهم. يلاه حبايبي كنبغي نقول لكم كنحماق عليكم، وما تنساوش تخليوا لي لي كومونتير حتى كيعجبوني بزاف. المهم حبايبي انا غادي نبدا دابا باش نبدا البرانك. غادي يخرج دابا الدري يحل على الكلبه في الجرده، وغادي نتكى انايا في الارض، غادي ندخل تلقاني نعسه ونشوفوا رده الفعل ديالها. خليكم معايا. المهم حبايبي ها انا ما تهربش. شتيها ما تعرفش؟ شوف سبحان الله العظيم. يعني الصراحه الحب احسن حاجه كتبغيك في يعني
يعني شي حاجه اللي ما كتكذبش عليك هو الحيوان بالما. يعني شتو كيفاش بدات كدير باش تفيقني بالما؟ عمقي اي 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 شكرا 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 يا حيوان يا وفي يا جميل يا فن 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 بالما صراحه. يعني باش حيوان هو اللي كنقول لكم ديما ما كيكذبش في الحب ديالو. شكرا بالما. اجي اجي عنقيني اجي بالما بالما اجي عنقيني اجي زيدي عنقيني زيدي عنقيني يلا زيدي عنقيني. المهم حبابي وصلنا للنهايه. كنتمنى يعجبكم البرانك. ما تنساوش ابون ديروا لي ابوني وما تنساوش ديروا لي لايك وما تنساوش تخليوا لي كومونتير زوين. كنتمنى يعجبكم احبابي حباباتي البرانك ديالنا سالا. كنتمنى يعجبكم. في الاول كنت قلت فلوغ ماشي مشكل. انا مولفه كنقول فلوغات ما ديوش عيد راني هادشي داخله بالمقلوب ما كاين لا امين لا والو. المهم انا على كنكور ونعطي العور. المهم حبابي كنتمنى نكون خفيفه على القلب ديالكم وكنتمنى يعجبكم البرانك. وكنبغي نقول لكم كنحماق عليكم. الوالده خلي لهم كلمه اخيره. ايوا تنتمنى الله يسهل عليهم الله يعطيهم اللي يتمنوا في خاطرهم والله يجعل ربي تيسر من الامور والله يفرحهم وراهم عزاز بزاف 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 والله داكشي اللي بغيتو يحقو لكم سيدي ربي يا ربي امين. هادشي اللي تنتمناو ليكم يا ربي امين. ايوا دابا انا الله عجنت عمركم شتو الحادقه يلا تعجن. قلت لكم راه باغا تزوج قلت لكم الوالده. ايوا حنا بحيت ما تنفطروش بكري قلت لكم الوالده باغا تدبر على راسها واخا نطيب الغدا كيبقى حتى العشيه. وانت دابا كتشي كاع عليهم قلت لك باغا تدبر على راسك باغا تدبر على راسك. نعاسات نعاسين ما يفيقوش بكري ما ينعسوش بكري. دابا شنو كتبغي تقولي لا كان جاي شي راجل شي ساعه شي ميمون جاي بنتي دورك شي شي خطيب يخطبها خصني نعلمو ياك الوالده وراك عزيزه يا طياب راه تباخ راه كلشي ديروا ليه تهلا فيه طيب ليه الشيوات كاع ياكل. هيا رجعت على هضرتها باغا تسافرني دابا. المهم انا اللي نفيق بكري انا السبعه تلقيني الله يخليك لي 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 ويطول لي في عمرك وما يحرمنيش منك وما يحرم اي واحد من الام والاب ديالو اللي ما عندوش الله يرحمهم. يخلي لهم مواتهم ويخلي لهم باواتهم والله يسهل عليهم الله يعطيهم اللي يتمنوا في خاطرهم. كنبغي نبغي الخير لولادي ولا بناتي كنبغي الوليدات الناس. شكرا. انا عندي الوليدات كيف كيف كلهم عزازين عليا كاع الدراري عزازين عليا البنيات عزازين عليا حيت عندي بنياتي عندي وليداتي لي ولاد بزاف. ربي يخليك ماما. وكنبغي نقول لك سنتي الله يطول في عمرك والله يخليك لينا باش نمشي لي عندنا في هاد الدنيا. المهم حبابي حباباتي كنتمنى البرانك يعجبكم. ما تنساوش تدعموني وما تنساوش تفرحوني باللايكات والكومنتات ديالكم. كنبغي نقول لكم تهلاو فريوسكم.